عرفتوا شكون هو اسعد واحد دابا؟ هو اللي كيشجع الوداد والبارسا. اسيدي راه فراقيه بجوج ربحوا البارح، الفرقة الاولى ربحات واليوم الثانيه، ومع من؟ مع الفراقي اللي ضد فراقي. مبروك، هادشي اللي غنقولوا ليه اي واحد تيشجع الوداد والبارسا، مبروك. هاد الزهر هذا يا ربي يكون عندك في حياتك كامله. باش يربحوا فراقيك بجوج راه ماشي ساهله. كاين واحد النوع اخر عنده شوية ديال الزهر، فرقتو ربحات البارح وفرقتو الثانية اليوم خسرات. اللي كيشجع الرجاء والبارسا ولا اللي كيشجع مدريد والوداد، هذا عنده الزهر، ما صدقاتش ليه في حاجة وصدقات ليه في حاجة اخرى. اما واحد النوع ما تصيفطش ليه message، وياك تصيفط ليه message دابا. اللي كيشجع الرجاء ومدريد، البارح خسر واليوم خسر عاوتاني، ما يبقاش فيك الحال، ما يبقاش فيك الحال. فرقتك الرجاء راه مازال منافسه على البطوله، وفرقتك الاخرى لا دات الشامبيونز ليغ دابا عامين. زعما راه ديال الحياه، ماشي ديما رابحين. صافي صافي، ضحك معنا. صيفطوك message اصاحبي ما تجاوبناش، صيفطوك message ها جاوبنا، تواضع معنا، هذه كره. دابا نتوما اين نوع من الثلاثة اللي قلت لكم؟ اين نوع؟ قولوا لي اين نوع. انا بغيت يا نفرح معكم يا نشارك معكم الحزن، يا نشارك معكم داك نص الحزن والفرحه. اين نوع نتوما؟